دعاء وتوسل إلى الله. يا رب يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى، نسألك بأنك أنت الودود الرحيم الكريم الستار، يا ستار استرنا، يا واسع وسع علينا، يا كريم أكرمنا، يا حليم كن بنا رؤوفا وعلينا عطوفا. اللهم خذ بأيدينا إليك أخذ الكرام عليك. اللهم يا رب بيتنا الليل وأنت راض عنا، يا رب لا تطلع شمس الغد إلا وقد غفرت لنا، اكتبنا ممن رضيت عنهم. نسألك أن تقول للملائكة أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. يا رب يا رب لا ينتهي رمضان إلا وقد غفرت لنا كل ما مضى وفات، ارحمنا وسامحنا ووسع علينا واغننا من فضلك واكتبنا من عبادك الصالحين، ارحمنا وتقبل منا واعف عنا. آمين آمين.